كان يا مكان قلم رصاص جديد وطويل اسمه كوكو. كان واقف فرحان ومنبهر بنفسه جوه علبة الألوان. وفجأة إيد طفل صغير خدته، وكوكو كان قلبه بيدق من الحماس والخوف وهو خارج يشوف الدنيا بره العلبة لأول مرة. بدأ كوكو يرسم أول خط، واندهش جدا من الأثر الرمادي اللي سابه وراه على الورقة البيضة، وكأنه سحر. ولما غلط في رسمة عرف قيمة الأستيكة اللي فوق راسه، ومسح الغلطة وهو دايخ ومبسوط إنه قدر يصلح الأمور. ومع كل برية كوكو كان بيقصر، بس لاحظ إن الرسومات اللي بيخلقها من جسمه كانت بتكبر وتملى الورق. واقف كوكو فخور جدا وهو شايف جنينة الورد اللي رسم حدودها، رغم إنه بقى نص طوله القديم، بس ملامحه كانت مليانة فرحة. ارتاح كوكو في المقلمة الضلمة مع البراية والمسطرة، وحس بالدفى وهو بيحلم بالرسومات اللي هيرسمها بكرة. عافر وهو قصير جدا عشان يكتب كلمات صعبة، وحس بحنان الطفل وهو ماسكه بكل قوته ومش راضي يسيبه. بقى صغنن خالص وخلص تقريبا، بص للحيطة المليانة بلوحاته، وعارف إن طوله اللي راح ساب مكانه أثر مش هيروح أبدا. دخل قلم جديد العلبة. كوكو الصغير ابتسم له وطمنه: ما تخافش لو صغرت، المهم سبت ذكرى إيه وراك. أصحابي، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد.